عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من مبنك يا بلادي. اليوم باش نعملوا اون روسيت سبيسيال. شنو باش نعملوا؟ باش نعملوا اون روسيت سهلة كالعادة، اوريجينال. شنو هي الروسيت هذه؟ شو اسمها؟ كريسبيلي اي فروماجي. اش معناتها كريسبيلي اي فروماجي؟ معناتها كريب او فروماج. باش تقولوا علاش ما سميتهاش كريب او فروماج؟ خاطر نحب نسميها كريسبيلي اي فروماجي vu que c'est italien et la technique est nouvelle pour le fromage. Alors, pour ça, on va utiliser باش نستعملوا fromage, slice, mozzarella râpé, شوية cheddar, roquefort, وبعد jambon, وبعد باش نعملوا دونك لهنا باش نعملوا لا كريب نتاعنا لا بات كريب. باش نستحقوا دونك شوية حليب، عظمة فرينة وشوية زبدة. et enfin عندك البرسيل المعدنوس باش نحطوه مع الفرomage خاطر لو بيرسيل و لو فرomage va donner un goût meilleur مع الفرomage. معروف البرسيل يعطي حاجة باهية. دونك نبداو tout de suite بالكريب بالباتا كريب نتاعنا. خليو رواحنا شوية بلاصة باش نخدمو. ناخذو دونك لو بول باش نحطو فرينة. كيف الفرينة جو بريفير انا ديما نغربلها. علاش نغربلها؟ على خاطر كيف ما نقول ديما تعمل دي غرومو. لي غرومو هيكوما يقلقوا حتى في المنظر وكل شيء، ما تعطيش حاجة باهية و هوموجين. فرينة غربلناها لهنا في الفرينة. دونك نعملو ان بتي بوي باش نصبو عظمة. فوالا صبينا العظمة نتاعنا. نحطو شوية ملح. دونك لهنا كان عندكم شوية نواد موسكاد في الدار تنجموا تحطوا نواد موسكاد، تحسن الجو نتاع البات. كان تحبوا الجو نتاع نواد موسكاد. سينون سي با غراف ما تحطوش. هاني انا زاده ما حطيتش. باش نحطوا مغرفة زيت. غرفتين يزي. فوالا باش ناخذوا الفوي نتاعنا باش نبداو ندورو ونحطوا الحليب. ديك نحسوا فما الكونسيستونس نتاع الكريب نجموا نوقفوا الحليب. دونك ندورو لا باتا كريب سهلة، ما تستحقش une grande connaissance في الباتيسري. الحليب تنجموا تستعملوا زاده دومي كريمي اونتي كيف ما تحبوا. لهنا استعملنا دو لي اونتي. لي اونتي خاطر انا يعجبني في الباتيسري سورتو خاطر فيه بوكو دو ماتيير غراس، فيه 3,5 ماتيير غراس % de matière grasse. Donc c'est très bon. معناتها الباتيسري تحب tout ce qui est matière grasse وكل شيء. الاخرين يبداو اقل matière grasse. بيان سور ما تستعملوش حليب 0% سوف كان ما تحبوا تضعفوا ولا تعملوا فيه ريجيم. فوالا نحسوا بدينا تحصلنا على une consistance نتاع باتا كريب. باش نزيد شويه حليب. فوالا dernière étape للباتا كريب هذيا. قبل ما باش نبداو نطيبوها باش نحطوا شويه زبده في البواله نذوبوها نحطوها في الكريب نعملوا لها شويه بالفوي ونبداو نطيبوا ديريكت. مي قبل ما نعملوا هذايا باش نعمل لو ميلونج او فروماج. مرة هذه انتم تعرفوا كي باش نعملوا دي كريب نحطوا الكريب ونحطوا بعد فروماج ونسكروها كل شيء. مرة هذه مش نعملوا هكا. باش نستعملوا دونك باش نعملوا ان ميلونج بالفروماج. باش نستعملوا دو لويل
ou un bol. Donc, تحضروا le bol, تحطوه في شيرة. تاخذوا لوحة باش تحطوا فيها شوية فرماج، شوية سامحوني جامبون. Voilà. Et le jambon, باش تقصوه معناتها des petits cubes ولا des petits carrés ما يقلقش. ريت اللوحة تعاونكم خاطر تنجموا تدوروا معناتها من غير ما تدوروا لو ميلانج. دونك vous n'êtes pas obligé باش تقعدوا تدوروا. فوالا عندنا طرف الجامبون تاعنا حضرت. خليوها على شيرة ونبداو ديريكت لو ميلانج بالفرomage. الوغ باش نعملو ناخذ البول. اول حاجه نعملوها نحطوا لا موتزاريلا. ما يقلقش زاده كان حطيتوا، كان انتم تحلوا الموتزاريلا نتاعكم وتلقاو فيها شويه ما يقلقش، تنجموا حتى تحطوا شويه سافا فيغ ان بو ليكيد خاطر هذا مش مي سي دو لي معناتها تغبى فيه الموتزاريلا باش ما تفسدش. تحطوا فرomage تحطوا سلايس. Alors الفرomage تنجموا تستعملوا فريمون الفرomage يتلقاوه معناتها التقاوه قدامكم الكل. اي فرomage تحطوه يجي تقصوه. تكنيك هذه ما يعرفوش ياسر العباد وتصلح مش كان في الكريب، تنجموا تعملوا حتى دي تارتلات تحطوا تعملوا الميلانج هذايا تجي دي تارتلات بالفرomage معناتها تجي حكايه ياسر مزيانه خاطر تشوفوا باش تتعجن شويه، باش نعجنوها شويه بالزيت ان فيت. دونك باش تولي كيما اون بات à fromage tout simplement. دونك حطينا سلايس جو كخوا سافا. هكا نزيدو شطر كابا فرomage خاطر مازال ديجا باش نحطو. بيان سور ما تحطوش فرomage كلي صعيب باش يذوب. ماذا بينا ديما فرomage حتى كان عندكم شويه ريكوتا في الدار، لهنا ما عندناش ريكوتا تنجموا تحطوا ريكوتا سي فوز ايمي لا ريكوتا. قلت لكم اي فرomage تحبوه تحطوه. تحطوا دونك لو فرomage هذايا فوالا ايزي. Et enfin le roquefort. Le roquefort ما تحطوش ياسر رد بالكم كان تحبوا على الاخر الروكفور. انا عندي معناتها لو روكفور ديما كي باش نعمل حكايه بالفرomage لازمني نحط شويه روكفور. مي لو روكفور vu que c'est un fromage très fort donc mieux vaut le mettre بشويه بشويه. سورتو صغار يجم يقول لك لا ما نحبوش فرomage ما نحبوش روكفور وكل سي با ان بروبليم. كان ما يحبوش دي روكفور ولا انتم ما تحبوش لو روكفور ما تحطوش روكفور. alors l'étape الاولى consiste باش ناخذ اون سباتول نحطوا شويه زيت زيتون ولهنا باش تبداو تحطوا بشويه بشويه زيت. تحطوا فيت زيت وتبداو تجربوا تعجنوا. زيدوا شويه زيت كل مره تزيدوا شويه زيت لين تتعجن تحسوها ولات كوم اون بتيت بات. بدات تتعجن. لهنا نحطوا لو جامبون وطرف معنوس pour relever le goût. donc ناخذوا الجامبون نحطوه
كيف جامبون تحطوا شويه ياسر، المهم كيف ما تحبوا نتوما. تنجموا زاده حتى تحطوا شويه لحم مفروم، مع اللحم مفروم بيان سور تقلوا شويه في البواله، شويه ثوم، شويه بصل، شويه كريم فريش باغ اكزومبل، ولا ميم با كريم فريش. ومن بعد vous l'ajoutez معناتها sur la pâte. ajoutez شويه المعنوس، يزي شويه زيت مره اخرى. Voilà. Voilà. Haka, c'est très bon. C'est bon. Alors, للكريب نتاعنا باش نحضروا بوالا. تنجموا تعملوها في كريبيير، كان عندكم اون كريبيير. نبدلوا النار. فوالا. ناخذوا الزبده نتاعنا. كيما قلت لكم من الاول، الزبده باش نحط انا شويه. هاكا البوالا اون ميم طون باش تحط لها الزبده، هذايا ما عادش نسحقوه. اي اون ميم طون دوبا ما تذوب الزبده باش نحطوه في الكريب، وقتها اون اي بلو اوبليجي بور داجوتي لو بور في وسط الكريب. دونك نرجعوا الزبده. فوالا. وتحطوا سون ترو اتوندر، تحطوا الكريب خاطر ديجا تاخذوا الكريب فوالا. باش نزيد لها شويه حليب. Voilà. دونك ثبتوا الكريب نتاعنا. نورمالمون شدتش، ندوروها ترانكيلمون. كيما قلت لكم انا عملت اون بات كريب، تنجموا نتوما تحطوا تعملوا لو ميلونج هذايا، ومن غير ما تعملوا دي كريب تعملوا تحطوا دي تارتلات، تحطوا في دي تارتلات ولا حتى في دي تارتين كان باش تدخلوهم في الفور. تنجموا زاده تاخذوا الفرomage هذايا تكعبروه بشويه شابلور باغ اكزومبل، ça fera بياسر شابلور بلوتو فارينه وشابلور، ça fera des petites boulettes de fromage fondantes معناتها. c'est très joli à voir. Inch'Allah on fera ça. Donc notre crêpe elle est prête. Là, sans plus attendre نزيدو الثانية. دونك نحطو شوية زبدة، الزبدة اللي ما تذوبش. اما باش تذوب بسيف عليها في وسط البات، مش على كيفها.
Voilà. Donc j'ai ajouté un peu le lait, خاطر حسيت البات ياسر épaisse. نيتو كيفاش تيب فيس على البات دي كريب. كالعادة رد بالكم لا تلصق لكم. تخافوش على صوابعكم. Voilà. Bon, jette, on a un petit problème de... Mais c'est pas grave. Je dis croustillante أكثر كي تبدا la crêpe تبدا مستحمرة تجي croustillante أكثر كان si vous. En plus la crêpe كيما تحبوا فما صغار ديما يحبوها croustillante فما صغار يحبوهاش معناتها يحبوها طايبة هكا plus ou moins. Donc لهنا باش ما نخسروش وقت باش ناخذوا un peu de mélange. Je retourne donc comme ça. Je نسكرو et on va rouler la crêpe كيما تعملوا بريك في الدار. Voilà. ناخذوا la deuxième crêpe. On va mettre ça à côté. تشوفوا بعد كيفاش باش يجيو. ناخذوا la deuxième crêpe. Voilà. جات باهية. كيف دونك هنا ناخذوا لو فرomage. نسكرو et ندورو. notre crêpe. هذوما كملوا توا نرجعوها فيت في البوال جوست باش الفرomage يزيد يذوب شويه. وكاو انتم في الدار كان عملتوا معناتها بلوزيور كريب يجموا يبردوا لي كريب وكل. دونك نحطهم شويه في البواله جوست ça va être rapide. دونك فوالا ندوروهم شويه باش الفرomage يذوب مره اخرى على البواله ونرجع لكم tout de suite pour le dressage final. ما بنك يا بلادي. Et enfin, نوصلوا للدريساج فينال نتاع كريسبيلي اي فروماجي لا كريب او فروماج شويه الاخضر لي بيرسيل pour décorer. J'espère que cette recette عجبتكم. J'espère que les recettes زاد الجايين اللي باش نعملوهم باش يعجبوكم. ما تنساوش عندكم لا باج فيسبوك صافي ما بنك يا بلادي. Je suis là à votre disposition. كان تحبوا تسالوني اي حاجه à propos de cette recette ولا les recettes اللي باش يجيو. Je suis là et je vous dis merci beaucoup. À très bientôt. شهية طيبة. باي باي.